السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سلام مهدي. صافا؟ صافا. السلامة. الله يسلمك. سعيد. لاباس الحمد لله. صحاباتي خواتاتي مرحبا، توحشناكم. المهم سمحوا لي كنهضر شويه دايره راني ان بو شويه لا غريب. الناس طلبوا لي باك اللي كنت دوزت بمناسبه عيد الميلاد ديال المحل داك السنه، دونك الناس عاودت كتعيط في التليفون لان ما بقاوش وبغاو دوطخ باك. دونك عاودنا وجدنا لكم واحد المجموعه ديال لي باك بنفس الثمن، كاين واحد الاختلاف خفيف غتشوفوه معنا دابا في لا فيديو. نتمنى دوك يعجبكم وبصحتكم، وانا معاكم ديما في اي حاجه تلبسوها انا موجوده. مرحبا. دونك غنبداو بلو باك نفس داكشي اللي قلنا. شحال هادي جلابه ديال تركيا، جلابه تركيا ان بروكار بايتي، un velours de soie, classe 11 مبا classe 11 الحرير، un velours de soie rasé، un brocart، جلابه ولبسه حلها اليوم اساعد يشوفوها. هذه لبسه زواقه جديده ماشي بحال اللي جبنا ديك الخضره، حتى هي بالساتان دوشيس من التحت. الوريدات راه ملبسين. ملبسه اللون في اللون، تقدر تسقي الابيض اولا الكارسيي اولا الحرير على حساب كل وحده شنو بغات. شتي هاد لا كولور سي دو صومون بارد شويه بل شويه. طوال شويه نجيب لك شي سلوم. شتي جيت شنا في هنايا لي مونش جو هكا طوال، سي د لا تول برودي وملبسه بالجوهر، فيها دي بتيت فلور، دي توت بتيت فلور. الناس اللي ما كيبغيوش داكشي مجلد. دونك هذا باك هذا باك هذا باك دونك كنحكاو على لي باك، تنقول للناس هذا باك وزنا فيه اللبسه صومون بارد مع لو بروشي في الفيغو مع الفولور دو سوا مع الجلابه. دابا غنمشيو لو باك بي. لو باك بي ضروري تعطيو السميه ديال لو باك وما تنبدلوش من باك لباك. لو باك سي تخاد داكشي اللي فيه. دونك لو باك هزه سعيد. طلع هنا اليدين ما ضرجات كل حاجه بقدر. هذا حتى هي سي لا تول، شتيها تول مطوزه بايتي عاد بغودي. تول هادي بوحدها مطوزه فيها البايت الابي، هاد مطوزه كتجي غزاله وفصاله افيك ان ساتان دوشيس من تحت ديال 3 متر دمي، واللبسه حتى هي 3 ونص راها وافيه في العبار. دونك هذا ان غري افيك الغوز. دونك لو باك حنا توجور في ليطاق لو باك بي. مهدي سدري دارني، سمحوا لي لا كنهضر بشويه ماشي مشكل ماشي مشكل. اول نهار تنخرج. دونك كاينه هاد الجلابه ديال تركيا حتى هي في الغوز، كاين هاد لو بروكار اون بوردو زال. هذا كيف كنقول ديرو قفطان، كيف تقدر تزيدو ان ديمي سوا من التحت وديرو لبسه او ديرو تحتو اون دونتيل اون دوري. وكاين ان فولور دو سوا 3 ونص، كنحكاو على 3 ونص. ولا سوا هانت قيس بيدك باش الناس تعرف اش كتشوف اش كتاخذ، واللي خدا عارف راسو شنو خدا. دونك قلنا فيها الفولور، فيها لو بروشي اون بوردو، لو باك بي، فيها جلابه تركيا وفيها هاد اللبسه هادي.
غنمشيو ندير لو باك سي. باك سي اذا نفس واحد اللبسه اون بيج شامبان. حلا سعيد لبسه الصوجا خذ شي حاجه شادين الخدمه كاينه حتى ما كايناش السماط. هو سعيد شوفوا الزواقه كي غادي تجي هادشي هكذا. شتي زال هاد اللبسه سي ان بيج. انت شوف هذا بوحدو باش يبان لهم بيج ترابي ولا كريمي. دونك سي دو لا تول، سي لا غروند مود. انا تنقول للناس بان اللي نازل في السوق دابا تو سكي طرز نطع سور لا تول. ان شاء الله هذا العام راه لا تول داخله في بلاصه لا دونتيل في الجلال. مازال غادي نوريهم هذا الموديل. دونك ها هي ملبته في هاد الوريدات. دونك لو باك سي في هاد اللبسه باش بدا سعيد داكشي اللي كاين معاه في لو باك سي. كاين ان فولور دو سوا اون بوردو 3 متر et demi. كاين جلابه عروسه او خواتات كيتفاردوا في لو باك او صحابات او حنا انسيستينا على شوار عروسه ولكن لا زيد زيد حشومه داكش في الخشونه. وكاين هاد لو بروكار. دونك سي لو باك سي. شوفوا مزيان تري بيل كولور. هذا يتخدم بالبرونز. دونك كاين البروكار قلنا الجلابه مبرة 311 دو سوا. وكاينه اللبيسه وبالصحه والراحه. دونك هذا قلنا لو باك سي. عطيني لو باك دونك غنمشيو لو باك ا بي سي دي. هذا الباك لو باك دي. دي في هاد اللبسه صافي شوفوا الطرزه ديالها. شي طواله سعيد طوال شويه طواله ما عنديش الشد. سمحوا لي صحاباتي حباباتي ما كانش مزيان. شتي اللبسه كي دايره ان سومون سوغ ان بلون. تجي رائعه. هادي ما تحتاج لا تزيدي تنبتي ولا تزيدي طرزي ولا اللبسه شاكا راسها. غتلعبي على الفصاله ديالك مع الخياط او الخياطه ديالك. دونك فيها ان فولور دو سوا اون فيغ فونسي فيغ امرود. فيها جلابه تركيا. تقدر ديرها جلابه تقدر ديرها قفطان بلا حزام كيبقى. وفيها ان بروكار اون بلو. شو هاد البروكار شحال زوين. ديما تنقول تردوا لبسه او ديروا قفطان كيبقى الخصيار ديالو. دونك لو باك دي عندي فيه هاد القفطان، عندي فيه هاد الشلابه، عندي فيه هاد الفولور فيغ امرود، وعندي فيه هاد اللبسه اون سومون وطروزه نطاع بالبيض والبيض. باك دي باك دي غنمشيو لو باك او. دونك توجور لو ميم كونسيبت. عندنا ان فولور دو سوا اون روز. حلا سعيد. انا غنبقى نقول لكم ها الجلابه، الجلابه ديال تركيا خيط ماشي نيلون ماشي بوليستر. حل يلا حل ياسر. اللوين مخوع. لو موف الناس اللي كيعشقوا الموف. دونك الا ديتو البال صحاباتي حباباتي ماشي نفس الباسي اللي شفتو ديك الخضره، راه زواوق اخرين. دونك كاين هاد اللبسه بهاد لو موف ومعاها هاد لو فيغ او. قيسو الثوب باش تعرفوا راسكم اش كتاخذوا. هادي جوست هديه من اسواق جيجي. هاد المده هادي
اللي فرحتوا بينا وتابونيتيو معنا وتخصوا فينا. دونك حاولنا ان شاء الله الا كانت الاستمراريه كل سنه غتكون شي مفاجاه اللي يقد عليها كل شيء، اللي عنده واللي ما عندوش يلبس. مستطاع ديال الجميع. مستطاع شوار عروسه او عائله يتفاردوا او خواتات او صحابات بحال اللي جاو خداو لو باك، كل واحد شنو كيبغي ياخذ فيه. دونك هذا سي لو باك كي كنقول لك او سي لو باك غنمشيو لو باك اف. يلا سعيده هاد اللبسه يلا اف. شوفوا اللبسه ديالو هذا رائعه رائعه. شو عروسه كي غتجي في هاد اللبسه هادي. فيها لو باك اف، في هاد اللبسه فيها فولور اون سوا اون فيغ، فيها جلابه وفيها هاد لو بروشي بحال لو بروشي يا سعيد باش يشوفوا. تري بوا زوين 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 زوين. والله الا بوغوس. والله الا بوغوس. هاد لو باك بوغوس. دونك كنمشيو توجور في ليتاب لو باك اف. في هاد لو بروكار اللي بالغوز دو بسيال، جلابه تركيه في الغوز، ان فولور دو سوا 3 متر et demi. وكاينه هاد اللبسه هادي هذاك داز هو اللي دوزنا في النهار. باك جي دابا. انا راه دخت انا. ديروا عليك الباكيت. باك سوا جي. علينا الناس اللي مصدعين على لي باك، ها هما ها لي باك. ها لي الناس اللي ما باك دركناش الوقت عاودوا لينا اللي الباك. جاهم قلال وكانت واحد الكميه محدوده ديال عشرات لي باك. احنا زدنا لكم دابا كاينه الفولور دو سوا اون فيغ، كاين هاد الجلابه اون بوردو دي بلو مارين، كاين هاد البروشي. ان بروكار بروشي هذا. هذا الجي باك جي. حيت السقل ديال بقاو بجوج طفايات. وكاينه هاد اللبسه اللي غيحل لكم سعيد بحال لو باك اللي شفتو في الصومون. اون سومون، ها هي في البيض للعروسه. بيان سور اللي كتبغي تبدل القفطان على دوخات تبدل، حنا دايرينها بالسردان دوشيز كونفيرطا. دونك هاد الباك لبسه كتشكل راسها. اللي ما بغاش يتزوج باش يخطب ياك. دونك كنعاود نقول لو باك جي لبسه بايت بالعقيق والكروزه اون بلون، فيها ان بروكار، فيها جلابه في البوردو، بروشي. جلابه. فيها ان فولور دو سوا 3 متر دمي، وفيها واللبسة. هاد اللبسه البيضاء وفيها البواطه حتى هي. والبواطه حتى هي. باك جي. نمشي للباك اش. باك اش. لو باك اش لا ساهل، ما تبخلش على الناس، خاص عارف تطلع هنايا ماشي غير لا طلع ماشي ما مشكل. كرهناش انا قبل الكليان. والله يطلعنا بفعالنا. شتي اللي كاين، شوف هاد اللبسه اون فيغو بارد. العروسه الحاجه هادي تقدر تلبسها اي وحده عندها كلها. فيها هاد لو باك اش، في هذا، في هاد لو بروكار دوري، ولو دير المراه عمليه حسابيه لكل بياسه
ودير المجموع ديال لو باك ما انا غاديش متاكد ما يخرجها. يخرجهاش الحساب. ونتحدى اي واحد يقول لها يخرجها ما غاديش يخرجها. دونك هذا كنقول في اش كنقولوا لها في خاطر ياك في خاطر صحاباتنا هذه خاطر وكيانات. الحباب. هذه في خاطر خاطر الحباب الحباب وصحاب والصحابات والناس اللي تثقوا فينا وتيجيو عندنا من القريب اولا من الناس البعيد. اللي جربوا سلعتنا وشكروها. دونك وفيها ان فولور دو سوان اون موف اوبرجين اوبرجين. دونك لو باك اش باك اش هذاك. عندك فيه لو موف، عندك فيه جلابه بلون كاسي بروكار دوري، وعندك هاد اللبسه باك اش. باك اش. دابا غنمشيو لو باك اي. اي اي فيها الجلابه في الغوز. سعيد هذا هو اللبسه اللي انا يطلق لهم واحد الجلابه. اييه فيها إطلاق سير أصيل. باش يعرفوها طايحه. حلاويت والطيب نص الجزائر خفيفه ظريفه. دبي يا سعيد اش قال لك؟ اللي قالها واحد السيد دبي وما قال شاء لي الله كنشوفك تصور في فيسبوك تشوف داكشي، قال لي صاحبي يا سعيد مشى لدبي تلاقى معنا، قال لي انت هنا دبي بحال كاينه في المغرب ما شاء الله. لا الله مرحبا يخليك بك. لها طبعا وما كل شيء كاين. كاينه دبي كاين تحيه من الحاج الربوز. ياك اه كل شيء موجود في البلاد الحمد لله. اللي بغيتي كوريا الشينوا دبي ماليزيا اندونيسيا كل شيء كاين. فولور صوفيا. دو سوا دونك هذه جلابه معها الفولور دو سوا ومعها مبروشي. اون روز. هادي درتو لها كلشي روز الدراري عندنا ليها اللبسه. في الكري. دونك هذا لو باك إي. اي إي. نتعلموا نقراو سعيد. هذا اللي قلت لكم المسطر راه تيجي غزال في اللبسه. شوف انا هادي لا تول. شوف بغودي لا تول مطرزه عاد طرزه سي لا غروند مود. هذا المسطر راه تيشوفوه الناس دابا في لا طوندونس في انستغرام في الجلالب في هذا. رجع المسطر غير هما دابا ولاو تيديروه بلورديناتور، ما بقاش برباطي د الماكينه او رباطي د اليد ولا لورديناتور. لا حيت الوقت وتا هو وقيتو طلعت له سعيد الله يسخر كل وقت وقتها. دونك في هاد اللبسه هادي نجيب لو باك لاخر اسيدي. في هاد الجلابه روز. هاد اللي عندها اللي عجبها هاد لو باك تقدر تبدل حاجه في هادو، بس عندها كلشي روز جاني هنايا. دونك الا بغات تبدل سوا الجلابه سوا القبيلون ديال المبا. دونك غنمشيو لو باك جي. باك جي جا سعيد. جلابه تركيه مزيان اش مقابل سعيد. اللبسه يا مالي. خبر ما عرف هادي شنو يسبق اللبسه ولا الجلابه. هادو خساريتهم انا والله العظيم. ايوا هادي كتجي على الطول هكا سعيد. الذوق ديالك راه شكرو لينا. كتجي هكا كتجي هكا لا، على لا، لا. الطول. واحد لو سيت ان بارم ان نيود. شتي بارم بارد في لون هاد الطريزه هادي. دونك لو باك جي في هاد اللبسه اللي حل لكم سعيد. في هاد لو سومون فولور دو سوا وفي هاد لو بروشي حلا سعيد. هاد لو بروشي شوفوا بس هذا زواقه جديده حتى هو. هذا راه فيه بحال الصارم اللي تحت الشيء. هذا هو داكشي اش قلت له في اللون باش يعرفوا الناس الشكل ديالو كي داير. شفتي كيف كيجي من تحت مزيون. خفيف من الفوق وعامر من التحت. والكمان بيان سور الناس اللي كتفهم شويه في الخياطه راه تيجي لكم هو هذا. دونك هاد لو باك جي فيه هاد لو بروشي او موف
فيه هاد اللبسه في البارم، فيه ديك المبره سومو، وجلابه اون فيغ. وفيه شي مفاجأة. قلتي شي حاجه شي زبله عاوتاني اليوم ما كاينش تخرجيش. بو با كونتيني دخلين فيهم شي حاجة. صح يفوتي. سير. دونك هاد لي باك اللي غنزيدكم دابا. هذا شنو الباك؟ كا. باك كا. كا. شوف مع الناس سعيد نتايا، خليني انا خدامه مع ندي. سير. دونك هاد لو باك هذا نفس اللبسه، كاين هاد اللبسه هادي في هاد اللبسه اون روج، فيها ان فولور دو سوا تجي مبرة، فيها هاد الجلابه بغوكار، شوفها سعيد، هاد الجلابه تركيا، وفيها هاد لو بغوكار اون بلو روا بروشي. بروشي. ولكن هاد لو باك كا، هاد لو باك اللي درت هاد السيمانه داخله فيه تليجه اللي وريت قبايله. ما فيهمش تليجه، هذا بالي زايده فيه تليجه. هادو زايده فيهم تليجه. دونك هاد لو باك كاينه لاربونزا ولا لاربونزا كاينه، دونك فيها تليجه، فيها بروكار، فيها جلابه تركيا، فيها فولور دو سوا 311 وفيها اللبسه. دونك جانسيست على لو باك كا. من هنا غنبداو دي باك ماشي بحال اللي دوزت قبايله. السيده شنو بغات تقول لنا؟ السلام عليكم. السلام، مرحبا لنا. شوف مع الناس. دونك مورا الكا، مورا لو باك كا، دونك سنقول باك جديد تليجه. تليجه. اها. اللبسه. دونك هاد الزواقه ما دازش في لو باك لاخر، هادي زواقه هذه زواقه جديده. جديده. هاد الزواقات كاملين تقريبا كاع ما دازو في الباك الاخر. كاينين شي جوج اللي معاهم، شي جوج اللي جاو مقاربين. دونك كاينه هاد اللبسه الصفراء، كاينه هاد التليجه، تليجه بلا لو دوسو ديالها كامل، تليجه بوحدها غير دفينه. في ان سيل، فولور دو سوا في السير. كاينه جلابه، جلابه. وكاين هاد لو بروكار. كاين هذا البروشي. غنشوف معاها ساعه ماشي مشكل. غادي نتسنى تنسى. دونك كاين هاد لو بروكار اون فومو. دونك هاد لو باك ولات فيه 5 ديال لي بياس. ها واحد، ها جوج. ها الجلابه تركيا 3 ديال مبرد الحرير، اللبسه والتليجه. والتليجه. هذا لو باك ال. باقي شي باك؟ وي بيان سور ال. هما هادو. باك ام. دونك توجور سور لو ميم كونسيبت. رسول الله عليه الصلاه والسلام. كاين هاد التليجه اون سومون، نفس اللبسه اللي وريتك قبايله وريتها لك في البيض. اييه. وفي بيض الغوز. والصومال. ها هي دابا هنا في لو بارم. ناس ما بغاوش. هادي ثلاثة فولور. ونص فولور دو سوا. جلابه. جلابة. وداك لو بروشي ولا بروكار بليتو شحال كيدير؟ شفتي باش تشوف الزواقه ديالو. هكا لو باك ام فيه الجلابه. فيه جلابه فولور. وداك لو فولور دو سوا
البيسان في لو بان، تليجه تليجة في لو سومون تليجه بلا قفطان باش بوحدها غير دفينة غير بلوس دفينه. لو بروشي. إلا كنتي غتسالي خليها تتسالي. حتى داك البروشي باش نكملو لو باك. اذا هذا لو باك ام. صافي بقى باك واحد. ابارتيغ دو باك كا، من الكا لهاد لي باك اللي بقاو داخله فيهم تليجه، داخله فيهم تليجة. داخله فيهم تليجه. لان هادو البيسة هادي تليجه اون سيال. جدي البا في الخضر. Un velours de soie 3 mètres sur 1 mètre 40 متر 40 على 311. البروشي مبرد الحرير ما تيكونش فيها العرض، كتقول لك لا كاينه متر 50 كاينه ما كاينش العرض في متر البلور دو 40 سوا. متر كتبقى 45. 1 متر بارفاس كتبقى متر 38 كنقول لك الحرير، مي كاينه التاج الاخرين كاينين متر ونص. المبرد اللي فيهم متر مي هادو ماشي. البروشي هادو زوينين. عندك هاد البروشي مديت او بوردو اللي تقدر ديرو قفطان، تقدر تبدلو، تقدر ديرو لبسه تزيدو ان دومي سوا ولا زيدو ان تحتيه دونتيل. وديرو تكشيط على بعض. دونك هذا سي لو باك باك ان. اخر باك ان. عندي هو هذا. شنو قلتي لنا دابا على لانفورماسيون ديال لي باك الاخرين؟ لي باك الاولين اللي دوزنا كيف قلنا ديك الخطره 1500 درهم، الثمن ديالهم 1500 500 درهم. درهم، واللي داخله معاهم الثليجه 1800 درهم. باكات الاخرين 1800 درهم. معاهم ثمن حصري الثليجة. عند اسواق جيجي وما كاينش هذا الثمن. انا قلت لكم المناسبه ديالاش دازوا لي باك قلال والناس طلباتهم، دونك حاولنا نزيدوهم. دونك هاد لي باك اللي داخله فيهم الثليجه 1800 درهم، 1800 درهم، وبلا تليجة وبلا تليجه 1500 درهم. بلا تليجة 1500. اللي يعجبها بالتليجه الله يسخر ليها، اللي يعجبها بوحدو الله يسخر ليها. وبالصحة والراحة حباباتي، ما تنساوش تلايكيو وتابونيو وتبارطاجيو، وزيتي بيان فوني ا تو مومون. والعنوان ديالنا سعيد حي الحسني. الحسني شارع افغانستان حدا مالي الورد. البداية ديالو النمرة 50 المحل على الشارع. اي حدا ما مالي تنساوش الابوني واللايك والبارطاج، وكنشكروا متتبعين اتواب جيجي. الورد. تبارك الله عليك. السلام عليكم.